علي انا؟ تفدك معاك يا راجل، انت شنو ما تذوقش خوك؟ الكمون ابني بنانا. وشيء صار انت هكا، شنو تعمل؟ تغش؟ علاش خويا تتغش؟ يا اخي عملت لك انا؟ شو مش عملت لي بوجيك بربي مكسور وحاشك بفلوس، تدور تطلب العباد الكل ما نجيش اخوك، صاحبك راني وعشيرك. عندنا في بالي اسبوعي ما نلقاش عندك، في بالي حالك اتعس من حالي. إيه ولو يا خويا ربي يهديك. ما لا نلقى عندك عشيرك. شو بقى عشيرة؟ والله لا عندي يا ودي، انا تهزني وتنفضني، ما تلقاش فوقي صورتي منقول. شكون يقبقب حلاب حليب كاملة؟ العجل. تعرفوا ما هو العجل؟ إيه، خلاص. يعطيك الصح. تقول لي مهندس ولا طبيب ممكن يستنى شوية، ما كثر ربي كان الوتله والريستورونات. قولوا لي عقل، والله تعرف نتصور اللي انت وياه تتفاهموا مليح. ما هي ذيك هي مشكلتي انا، اللي نتفاهم معاه من داركم بعد نهارين نلقاه ساكن معايا. تقصد في الاسبوعي؟ لا، نقصد فيك انت. اه bon. انا والله ماذا بيا على قهوة كحلة تفيقني. حكايتي في عمرك هذا وتحبي تشربي القهوة الكحله؟ ملكتك مش تشربي. اشرب البرودو. والله كان جيتي بنتي مغنانين. تحب تستغناها؟ هيك قدامك، ونزيدك فوق منها اشقاله وكسرونه رجالو. بسم الله على بنتي محصنة بهيشي، لو كان مال الدنيا الكل ما نعطيهش. عايشكم ايام مسالش نمشي مع التكلثوم اما بعد عيد الامهات.